هناك دراما مثيرة تدور في أذهاننا، تشبه حبكة فيلم بين شخصيتين رئيسيتين مع تطورات أحداث ودراما وتوترات. هاتان الشخصيتان هما النظام الأول الاندفاعي التلقائي الحدسي، والنظام الثاني المدروس المتعمد المحلل. بينما يتفاعلان مع بعضهما البعض، تحدد تفاعلاتهما كيفية تفكيرنا واتخاذنا للقرارات والحكم على الأمور والتصرف. النظام الأول هو الجزء من دماغنا الذي يعمل بشكل حدسي ومفاجئ، غالباً دون تحكمنا الواعي. يمكنك تجربة عمل هذا النظام عندما تسمع صوتاً عالياً وغير متوقع. ماذا تفعل؟ على الأرجح ستوجه انتباهك تلقائياً وفورياً نحو الصوت. هذا هو النظام الأول. هذا النظام هو إرث من ماضينا التطوري، حيث توجد مزايا بقاء متأصلة في القدرة على اتخاذ مثل هذه الإجراءات والأحكام السريعة. أما النظام الثاني فهو ما نفكر فيه عندما نتخيل الجزء المسؤول في الدماغ عن صنع القرارات الفردية والتفكير والمعتقدات. يتعامل هذا النظام مع الأنشطة الواعية للعقل، مثل ضبط النفس والخيارات والتركيز المتعمد للانتباه. على سبيل المثال، تخيل أنك تبحث عن امرأة في حشد. يركز عقلك بشكل متعمد على المهمة، ويتذكر خصائص الشخص وأي شيء قد يساعد في تحديد مكانها. هذا التركيز يساعد على التخلص من المشتتات المحتملة، وبالكاد تلاحظ الآخرين في الحشد. إذا حافظت على هذا التركيز، قد تجدها في غضون دقائق، بينما إذا تشتت انتباهك وفقدت التركيز، ستواجه صعوبة في العثور عليها. كما سنرى في ملخص كتاب التفكير السريع والبطيء للكاتب دانيال كانيمان، تحدد العلاقة بين هذين النظامين كيفية تصرفنا واتخاذنا للقرارات في حياتنا اليومية. مرحبا بكم في قهوة وكتاب. إذا كنتم تبحثون عن محتوى ملهم ومفيد، فنحن هنا لنقدم لكم أفضل ما لدينا. نقدم نصائح حول التنمية الذاتية ومراجعات للكتب والكثير من المحتوى المثير الذي سيساعدكم في تحقيق أهدافكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. انضموا إلينا في هذه الرحلة الممتعة، وشاركوا أفكاركم وتعليقاتكم في الفيديوهات. شكرا لدعمكم، ونتطلع لرؤيتكم في القناة. العقل الكسول. كيف يمكن أن يؤدي الكسل إلى ارتكاب الأخطاء والتأثير على ذكائنا؟ لتوضيح كيفية عمل النظامين العقليين، دعونا نحل المسألة الشهيرة عن المضرب والكرة. ثمن المضرب والكرة معا هو $1.10. المضرب يكلف $1 واحدا أكثر من الكرة. كم تكلف الكرة؟ من المرجح أن تكون الإجابة التي خطرت ببالك هي 10 سنتات، وهي نتيجة عمل النظام الأول الحدسي التلقائي. ولكن هذه الإجابة خاطئة. خذ لحظة لحل المسألة مرة أخرى. هل لاحظت خطأك؟ الإجابة الصحيحة هي 5 سنتات. ما حدث هنا هو أن النظام الأول الاندفاعي سيطر وأعطى إجابة سريعة اعتمادا على الحدس دون تفكير عميق. في العادة، عندما يواجه النظام الأول موقفا معقدا لا يستطيع فهمه، يستدعي النظام الثاني لحل المشكلة. ولكن في مسألة المضرب والكرة تم خداع النظام الأول، حيث رأى المشكلة أبسط مما هي عليه، وظن خطأ أنه قادر على التعامل معها بمفرده. تكشف مسألة المضرب والكرة عن ميلنا الفطري إلى الكسل الذهني. عندما نستخدم عقولنا، نميل إلى بذل أقل قدر ممكن من الطاقة لإنجاز المهام. يعرف هذا المبدأ باسم قانون الجهد الأقل، لأن التحقق من الإجابة باستخدام النظام الثاني يتطلب طاقة أكبر، فإن عقولنا تتجنب ذلك عندما تعتقد أن النظام الأول قادر على التعامل مع المهمة بمفرده. هذا الكسل الذهني مضر، لأن استخدام النظام الثاني يعد جانباً مهماً من جوانب ذكائنا. تظهر الأبحاث أن ممارسة المهام التي تتطلب عمل النظام الثاني، مثل التركيز وضبط النفس، تؤدي إلى تحسين الذكاء. توضح مسألة المضرب والكرة هذا المفهوم جيداً، حيث كان بإمكان عقولنا التحقق من الإجابة باستخدام النظام الثاني
وتجنب هذا الخطأ الشائع من خلال الكسل وتجنب استخدام النظام الثاني، فإننا نحد من قوة ذكائنا ونعيق قدراتنا العقلية الكاملة. باختصار، الكسل الذهني يمنعنا من استخدام النظام الثاني بشكل فعال، مما يؤدي إلى ارتكاب الأخطاء ويحد من إمكاناتنا العقلية. لذلك من المهم تدريب أنفسنا على استخدام النظام الثاني بشكل متكرر لتعزيز ذكائنا وتفادي الأخطاء الشائعة. القوى الخفية المؤثرة في قراراتنا. إن تأملنا العميق في آلية عمل العقل البشري يكشف حقيقة مثيرة للاهتمام حول مدى سيطرتنا الواعية على أفكارنا وتصرفاتنا. يتجلى هذا بوضوح في ظاهرة التهيئة العقلية، حيث يؤثر تعرضنا لمثير معين على استجاباتنا اللاحقة بشكل عميق وغير محسوس. فعندما نتعرض لكلمة أو مفهوم معين، يقوم عقلنا تلقائياً باستدعاء سلسلة من المفاهيم والتصورات المرتبطة، مما يوجه تفكيرنا وسلوكنا في مسارات محددة. إن تأثير هذه التهيئة لا يقتصر على العمليات الذهنية فحسب، بل يمتد ليشمل سلوكياتنا الجسدية أيضاً. وقد أثبتت الدراسات العلمية الرصينة أن مجرد التعرض لمفاهيم مرتبطة بالشيخوخة يمكن أن يؤدي إلى إبطاء حركة المشي لدى الأشخاص دون أي وعي منهم بهذا التأثير. إن هذه الاكتشافات العلمية تقدم دليلاً قاطعاً على أن تصرفاتنا وقراراتنا ليست نتاجاً خالصاً لإرادتنا الواعية، بل تتشكل بشكل كبير من خلال المؤثرات الاجتماعية والثقافية المحيطة بنا. وتأتي الأبحاث المتميزة للعالمة كاثلين فوس لتؤكد هذه الحقيقة، حيث أظهرت أن مجرد التعرض لصور النقود يمكن أن يدفع الأفراد نحو سلوكيات أكثر استقلالية وأقل تعاوناً مع الآخرين. إن هذه النتائج تحمل دلالات عميقة حول تأثير مجتمعنا المعاصر، الذي يعج بالإشارات المرتبطة بالمال على نسيجنا الاجتماعي وقيمنا الإنسانية. فالتهيئة العقلية إلى جانب العوامل المجتمعية الأخرى تلعب دوراً محورياً في تشكيل أفكارنا وقراراتنا وسلوكياتنا، مما يؤثر بدوره على طبيعة المجتمع الذي نعيش فيه. الأحكام السريعة. كيف يتخذ العقل قرارات سريعة حتى عندما يفتقر إلى المعلومات الكافية لاتخاذ قرار عقلاني؟ تخيل أنك تقابل شخصاً يدعى بن في حفلة وتجده سهل الحديث معه. لاحقاً يسألك شخص ما إذا كنت تعرف أي شخص قد يرغب في المساهمة في جمعية خيرية. تفكر في بن على الرغم من أن الشيء الوحيد الذي تعرفه عنه هو أنه سهل الحديث معه. بمعنى آخر، أعجبك جانب واحد من شخصية بن، وبالتالي افترضت أنك ستعجب بكل شيء آخر عنه. نحن غالباً ما نوافق أو نرفض شخصاً ما حتى عندما نعرف القليل عنه. يميل عقلنا إلى تبسيط الأشياء بشكل مفرط دون معلومات كافية، مما يؤدي غالباً إلى أخطاء في الحكم. يطلق على هذا اسم التماسك العاطفي المبالغ فيه، المعروف أيضاً باسم تأثير الهالة. المشاعر الإيجابية حول سهولة التواصل مع بن تجعلك تضع هالة من الإعجاب حوله على الرغم من أنك تعرف القليل جداً عنه. ولكن هذه ليست الطريقة الوحيدة التي يتخذ بها عقلنا اختصارات عند إصدار الأحكام. هناك أيضاً التحيز التأكيدي، وهو ميل الأشخاص إلى الموافقة على المعلومات التي تدعم معتقداتهم السابقة، وكذلك قبول أي معلومات تعرض عليهم. يمكن توضيح ذلك إذا طرحنا السؤال التالي: هل جيمس شخص ودود؟ أظهرت الدراسات أنه عند مواجهة هذا السؤال دون معلومات أخرى، من المرجح أن نعتبر جيمس ودوداً لأن العقل يؤكد تلقائياً الفكرة المقترحة. يحدث كل من تأثير الهالة والتحيز التأكيدي لأن عقولنا تتلاهف لاتخاذ أحكام سريعة، ولكن هذا غالباً ما يؤدي إلى أخطاء لأننا لا نملك دائماً بيانات كافية لاتخاذ قرار دقيق. تعتمد عقولنا على اقتراحات خاطئة وتبسيط مفرط لملء الفجوات في البيانات، مما يقودنا إلى استنتاجات
قد تكون خاطئة. مثل التمهيد، تحدث هذه الظواهر المعرفية دون وعي منا وتؤثر على خياراتنا وأحكامنا وأفعالنا. الاستدلال العقلي. كيف يستخدم العقل اختصارات لاتخاذ قرارات سريعة؟ غالباً ما نجد أنفسنا في مواقف تتطلب اتخاذ قرارات سريعة، ولتسهيل ذلك طورت عقولنا اختصارات ذهنية تساعدنا على فهم محيطنا بسرعة. تعرف هذه الاختصارات باسم الاستدلالات العقلية. في معظم الأحيان تكون هذه العمليات مفيدة جداً، لكن المشكلة تكمن في أن عقولنا تميل إلى الإفراط في استخدامها. تطبيقها في مواقف غير مناسبة قد يؤدي إلى ارتكاب أخطاء. لفهم أفضل للاستدلالات العقلية والأخطاء التي قد تنتج عنها، يمكننا أن ننظر إلى نوعين من أنواعها العديدة: استدلال الاستبدال واستدلال التوافر. استدلال الاستبدال هو عندما نجيب على سؤال أسهل بدلاً من السؤال الأصلي الذي تم طرحه. على سبيل المثال، لنأخذ هذا السؤال: هذه المرأة مرشحة لمنصب الشريف، كم ستكون ناجحة في منصبها؟ هنا نستبدل تلقائياً السؤال الأصلي بسؤال أبسط، مثل: هل تبدو هذه المرأة كشخص سيكون شريفاً جيداً؟ يعني هذا الاستدلال أننا بدلاً من البحث في خلفية المرشحة وسياساتها، نلجأ إلى السؤال الأسهل، وهو: ما إذا كانت هذه المرأة تتطابق مع صورتنا الذهنية عن الشريف الجيد؟ لسوء الحظ، إذا لم تكن المرأة تناسب هذه الصورة الذهنية، فقد نرفضها حتى لو كانت تمتلك سنوات من الخبرة في مكافحة الجريمة تجعلها المرشحة المثالية. استدلال التوافر هو عندما نبالغ في تقدير احتمالية حدوث شيء نسمع عنه بشكل متكرر أو نجد أنه سهل التذكر. على سبيل المثال، السكتات الدماغية تسبب وفيات أكثر بكثير من الحوادث، ولكن إحدى الدراسات وجدت أن 80% من المشاركين اعتبروا الوفاة بسبب الحوادث أكثر احتمالاً. هذا لأننا نسمع عن الوفيات الناجمة عن الحوادث بشكل أكبر في وسائل الإعلام، ولأنها تترك انطباعاً أقوى في أذهاننا. نحن نتذكر الوفيات المروعة الناتجة عن الحوادث بسهولة أكبر من تلك الناجمة عن السكتات الدماغية، مما قد يؤدي إلى تفاعل غير مناسب مع هذه المخاطر. من خلال فهم هذه الاستدلالات العقلية، يمكننا أن نكون أكثر وعياً بكيفية اتخاذ قراراتنا وتجنب الأخطاء الشائعة التي قد تنتج عن الاعتماد المفرط على هذه الاختزالات الذهنية. عدم القدرة على فهم الأرقام. لماذا نعاني في فهم الإحصائيات ونرتكب أخطاء يمكن تجنبها بسبب ذلك؟ إحدى الطرق الفعالة للتنبؤ بحدوث أشياء معينة هي مراعاة معدل الأساس. يشير هذا المصطلح إلى الأساس الإحصائي الذي تبنى عليه الإحصائيات الأخرى. على سبيل المثال، تخيل أن شركة تاكسي كبيرة لديها 20% من سيارات الأجرة صفراء و80% حمراء. هنا يكون معدل الأساس لسيارات الأجرة الصفراء هو 20%، بينما يكون للسيارات الحمراء 80%. إذا طلبت سيارة أجرة وحاولت تخمين لونها، فإن تذكر معدلات الأساس سيساعدك على تقديم تنبؤ دقيق إلى حد ما. ومع ذلك، لا نلتفت دائما إلى معدل الأساس عند محاولة التنبؤ بحدث ما، وهذا الإهمال شائع جدا. أحد أسباب ذلك هو تركيزنا على ما نتوقعه بدلا من التركيز على الاحتمال الأكثر واقعية. لنأخذ مثال سيارات الأجرة مرة أخرى. إذا رأيت 5 سيارات أجرة حمراء تمر أمامك، قد تشعر بأن السيارة التالية ستكون صفراء لتغيير النمط، لكن بغض النظر عن عدد السيارات الحمراء التي تمر، فإن احتمال أن تكون السيارة التالية حمراء سيظل حوالي 80%. إذا تذكرنا معدل الأساس سندرك هذا، لكن بدلاً من ذلك نميل إلى التركيز على ما نتوقع رؤيته، سيارة صفراء، مما يؤدي بنا إلى ارتكاب أخطاء في التنبؤ.
إهمال معدل الأساس هو خطأ شائع يرتبط بمشكلة أوسع في فهم الإحصائيات. نحن أيضاً نواجه صعوبة في تذكر أن كل شيء يعود إلى المتوسط. هذا يعني أن جميع الحالات لها وضعها المتوسط، وأن الانحرافات عن هذا المتوسط ستعود في النهاية إلى الوضع الطبيعي. على سبيل المثال، إذا كان معدل تسجيل لاعبة كرة قدم 5 أهداف في الشهر، وسجلت 10 أهداف في سبتمبر، فإن مدربها سيكون سعيداً للغاية. ولكن إذا سجلت بعد ذلك حوالي 5 أهداف شهرياً لبقية العام، فقد ينتقدها المدرب لعدم استمرارها في تسجيل الأهداف بنفس الوتيرة. ومع ذلك فإن اللاعبة لا تستحق هذا النقد، لأنها ببساطة تعود إلى المتوسط الطبيعي لأدائها. في الختام، يتطلب فهم الإحصائيات وتجنب الأخطاء الشائعة، مراعاة معدل الأساس، وتذكر أن الانحرافات عن المتوسط هي مؤقتة، وأن الأمور تعود في النهاية إلى وضعها الطبيعي. الماضي غير الكامل. لماذا نتذكر الأحداث من منظور لاحق بدلاً من تجربتها الفعلية؟ عقولنا لا تتذكر التجارب بشكل مباشر. لدينا نظامان مختلفان يطلق عليهما ذوات الذاكرة، وكل منهما يتعامل مع المواقف بشكل مختلف. أولاً، هناك ذات التجربة التي تسجل مشاعرنا في اللحظة الحالية. تسأل هذه الذات: كيف أشعر الآن؟ ثم هناك ذات التذكر التي تسجل كيف حدث الحدث بأكمله بعد انتهائه. تسأل هذه الذات: كيف كان الحدث بشكل عام؟ ذات التجربة تعطي وصفاً أكثر دقة لما حدث، لأن مشاعرنا خلال التجربة تكون عادة الأكثر صدقاً. ومع ذلك فإن ذات التذكر التي تكون أقل دقة لأنها تسجل الذكريات بعد انتهاء الموقف هي التي تهيمن على ذاكرتنا. هناك سببان رئيسيان لهيمنة ذات التذكر على ذات التجربة. الأول يسمى إهمال المدة، حيث نتجاهل المدة الكلية للحدث لصالح ذكرى معينة منه. والثاني هو قاعدة الذروة والنهاية، حيث نركز بشكل مبالغ فيه على ما يحدث في نهاية الحدث. كمثال على هيمنة ذات التذكر، دعونا ننظر إلى تجربة قاست ذكريات الناس عن فحص تنظير القولون المؤلم. قبل الفحص تم تقسيم الأشخاص إلى مجموعتين. المجموعة الأولى خضعت لفحوصات طويلة وممتدة، بينما المجموعة الثانية خضعت لفحوصات أقصر، ولكن مع زيادة مستوى الألم نحو النهاية. قد تعتقد أن المرضى الأكثر تعاسة هم الذين خضعوا للفحص الأطول، لأنهم عانوا من الألم لفترة أطول، وهذا بالتأكيد ما شعروا به في ذلك الوقت. أثناء الفحص، عندما سئل كل مريض عن الألم، أعطت ذات التجربة إجابة دقيقة. أولئك الذين خضعوا للفحص الأطول شعروا بسوء أكبر. ومع ذلك، بعد انتهاء التجربة، عندما سيطرت ذات التذكر، شعر أولئك الذين خضعوا للفحص الأقصر مع نهاية أكثر إيلاماً بأن التجربة كانت الأسوأ. هذه التجربة تقدم لنا مثالاً واضحاً على إهمال المدة وقاعدة الذروة والنهاية، وتوضح كيف أن ذاكرتنا معرضة للخطأ. العقل فوق المادة. كيف يمكن لتغيير تركيز عقولنا أن يؤثر بشكل كبير على أفكارنا وسلوكياتنا؟ تعمل عقولنا باستخدام كميات مختلفة من الطاقة اعتماداً على طبيعة المهمة المطلوبة. عندما لا نحتاج إلى بذل جهد كبير لتحريك الانتباه، وتكون الطاقة المطلوبة قليلة، ندخل في حالة تعرف باسم السهولة المعرفية. أما عندما يتطلب الأمر تحريك الانتباه بشكل أكبر، يستهلك العقل طاقة أعلى ويدخل في حالة من الإجهاد المعرفي. هذه التغيرات في مستويات طاقة الدماغ تؤثر بشكل كبير على سلوكياتنا وأفكارنا. في حالة السهولة المعرفية يسيطر النظام الحدسي، النظام الأول، على تفكيرنا، بينما يضعف النظام المنطقي، النظام الثاني الأكثر استهلاكاً للطاقة. في هذه الحالة نصبح أكثر حدسية وإبداعاً وسعادة، لكننا أيضاً أكثر عرضة لارتكاب الأخطاء. على الجانب الآخر، في حالة الإجهاد المعرفي، يصبح وعينا أكثر يقظة،
مما يؤدي إلى تفعيل النظام الثاني. هذا النظام أكثر قدرة على التحقق من أحكامنا مقارنة بالنظام الأول، وبالتالي نكون أقل إبداعاً، لكننا نرتكب أخطاء أقل. يمكننا التأثير بوعي على كمية الطاقة التي يستخدمها العقل للوصول إلى الحالة الذهنية المناسبة لمهام معينة. على سبيل المثال، إذا أردنا أن تكون رسالة ما مقنعة، يمكننا تعزيز حالة السهولة المعرفية. إحدى الطرق لتحقيق ذلك هي تعريض أنفسنا لمعلومات متكررة، فعندما تتكرر المعلومات أو تقدم بشكل سهل التذكر تصبح أكثر إقناعاً. ذلك لأن عقولنا تطورت لتتفاعل بشكل إيجابي مع الرسائل الواضحة والمتكررة. عندما نرى شيئاً مألوفاً ندخل تلقائياً في حالة من السهولة المعرفية. من ناحية أخرى، يساعدنا الإجهاد المعرفي على التفوق في مهام تتطلب تحليلاً دقيقاً، مثل حل المشكلات الإحصائية. يمكننا الدخول في هذه الحالة عن طريق تعريض أنفسنا لمعلومات تقدم بشكل معقد أو مربك، مثل استخدام خطوط صعبة القراءة. في هذه الحالة ينشط العقل ويرفع مستويات طاقته في محاولة لفهم المشكلة، مما يجعلنا أقل عرضة للاستسلام بسهولة وأكثر قدرة على التركيز والتحليل. باختصار، يمكننا توجيه عقولنا نحو الحالة الذهنية المناسبة من خلال التحكم في مستوى الطاقة المعرفية التي نستخدمها، مما يؤثر بدوره على جودة تفكيرنا وسلوكياتنا. المخاطرة تؤثر الطريقة التي تقدم بها الاحتمالات بشكل كبير على حكمنا بشأن المخاطر. إن كيفية تقييمنا للأفكار ومعالجتنا للمشكلات تتحدد إلى حد كبير بالطريقة التي يتم التعبير عنها. التغييرات الطفيفة في تفاصيل أو تركيز عبارة أو سؤال يمكن أن تغير بشكل جذري الطريقة التي نتعامل بها معها. مثال واضح على ذلك يمكن ملاحظته في كيفية تقييمنا للمخاطر. قد تعتقد أنه بمجرد تحديد احتمال حدوث خطر ما، فإن الجميع سيتعاملون معه بنفس الطريقة، ومع ذلك هذا ليس صحيحاً. حتى بالنسبة للاحتمالات المحسوبة بعناية، فإن مجرد تغيير طريقة التعبير عن الرقم يمكن أن يغير كيفية تعاملنا معه. على سبيل المثال، يعتبر الناس حدثاً نادراً أكثر احتمالاً للحدوث إذا تم التعبير عنه من حيث التكرار النسبي بدلاً من كونه احتمالاً إحصائياً. في تجربة تعرف بتجربة السيد جونز، طلب من مجموعتين من الأخصائيين النفسيين تقرير ما إذا كان من الآمن إخراج السيد جونز من المستشفى النفسي. قيل للمجموعة الأولى إن المرضى مثل السيد جونز لديهم احتمال بنسبة 10% لارتكاب فعل عنيف، بينما قيل للمجموعة الثانية إنه من بين كل 100 مريض مشابه للسيد جونز يقدر أن 10 منهم سيرتكبون فعلا عنيفا. من بين المجموعتين كان عدد الذين رفضوا إخراجه في المجموعة الثانية ضعف عدد الذين رفضوا في المجموعة الأولى. هناك طريقة أخرى تشتت انتباهنا عما هو ذو صلة إحصائيا تعرف باسم إهمال المقام. يحدث هذا عندما نتجاهل الإحصاءات البسيطة لصالح صور ذهنية حية تؤثر على قراراتنا. خذ هاتين العبارتين على سبيل المثال: هذا الدواء يحمي الأطفال من المرض X، ولكن لديه فرصة بنسبة 1/1000 للتسبب في تشوه دائم. 1 من كل 100,000 طفل يتناول هذا الدواء سيصاب بتشوه دائم. على الرغم من أن العبارتين متساويتان في المضمون، فإن العبارة الثانية تستحضر صورة طفل مشوه وتكون أكثر تأثيراً، وهذا هو السبب في أنها تجعلنا أقل رغبة في إعطاء الدواء. لسنا روبوتات. لماذا لا نتخذ قراراتنا بناء على التفكير العقلاني البحت؟ كيف نتخذ القرارات كأفراد؟ لفترة طويلة اقترحت مجموعة قوية ومؤثرة من الاقتصاديين أننا نتخذ القرارات بناء على الحجج العقلانية البحتة. جادلوا بأننا جميعا نتخذ الخيارات وفقا لنظرية المنفعة،
التي تنص على أن الأفراد عند اتخاذ القرارات ينظرون فقط إلى الحقائق العقلانية ويختارون الخيار الذي يحقق أفضل نتيجة عامة لهم، أي الخيار الأكثر منفعة. على سبيل المثال، تفترض نظرية المنفعة العبارة التالية: إذا كنت تفضل البرتقال على الكيوي، فستختار فرصة بنسبة 10% للفوز ببرتقالة بدلاً من فرصة بنسبة 10% للفوز بفاكهة الكيوي. يبدو هذا واضحاً، أليس كذلك؟ كانت المجموعة الأكثر تأثيراً في هذا المجال تتمحور حول مدرسة شيكاغو للاقتصاد وعالمها الأشهر ميلتون فريدمان. باستخدام نظرية المنفعة، جادلت مدرسة شيكاغو بأن الأفراد في السوق هم متخذو قرارات عقلانيون للغاية، وأطلق عليهم الاقتصادي ريتشارد ثالر والمحامي كاس سانستين لاحقاً اسم الإيكونز. كإيكونز، يتصرف كل فرد بنفس الطريقة، ويقيم السلع والخدمات بناء على احتياجاته العقلانية. علاوة على ذلك، يقيم الإيكونز ثروتهم بشكل عقلاني، معتبرين فقط مقدار المنفعة التي توفرها لهم. تخيل شخصين، جون وجيني، كلاهما يمتلك ثروة قدرها 5 ملايين دولار. وفقاً لنظرية المنفعة، لديهما نفس الثروة، مما يعني أنهما يجب أن يكونا سعيدين بشكل متساو بأموالهما. ولكن ماذا لو قمنا بتعقيد الأمور قليلاً؟ لنفترض أن ثروتهما البالغة 5 ملايين دولار هي النتيجة النهائية لقضاء يوم في الكازينو، وكان لدى الاثنين نقطة بداية مختلفة تماماً. دخل جون ب1,000,000 دولار فقط وضاعف أمواله 5 مرات، بينما دخلت جيني ب9 ملايين دولار وتقلصت إلى 5 ملايين. هل ما زلت تعتقد أن جون وجيني سعيدان بنفس القدر بثروتهما البالغة 5 ملايين دولار؟ من غير المرجح. من الواضح إذن أن هناك شيئاً أكثر من مجرد المنفعة البحتة في طريقة تقييمنا للأشياء. كما سنرى في الفصل التالي، بما أننا لا نرى المنفعة بشكل عقلاني كما تفترض نظرية المنفعة، فإننا نتخذ قرارات غريبة وغير عقلانية في الظاهر. الشعور الغريزي. لماذا نتأثر بالعوامل العاطفية بدلاً من اتخاذ قراراتنا بناء على اعتبارات عقلانية بحتة؟ إذا لم تكن نظرية المنفعة فعالة، فما هو البديل؟ أحد البدائل هو نظرية الاحتمالات التي طورها الكاتب. تتحدى نظرية الاحتمالات الخاصة بكانيمان نظرية المنفعة من خلال إظهار أننا لا نتصرف دائماً بأكثر الطرق عقلانية عند اتخاذ القرارات. تخيل هذين السيناريوهين على سبيل المثال. في السيناريو الأول، يتم إعطاؤك 1000 دولار، ثم يجب عليك الاختيار بين الحصول على 500 دولار بشكل مؤكد أو خوض فرصة بنسبة 50% للفوز ب1000 دولار إضافية. في السيناريو الثاني، يتم إعطاؤك 2000 دولار، ثم يجب عليك الاختيار بين خسارة مؤكدة قدرها 500 دولار أو خوض فرصة بنسبة 50% لخسارة 1000 دولار. إذا كنا نتخذ قرارات عقلانية بحتة، فسنختار نفس الخيار في كلتا الحالتين، ولكن هذا ليس ما يحدث. في الحالة الأولى، يختار معظم الناس القبول بالخيار المؤكد، بينما في الحالة الثانية، يفضل معظم الناس المخاطرة. تساعد نظرية الاحتمالات في تفسير سبب حدوث ذلك. تظهر على الأقل سببين لعدم تصرفنا دائما بشكل عقلاني، كلاهما يتعلق بالنفور من الخسارة، وهي حقيقة أننا نخشى الخسائر أكثر مما نقدر المكاسب. أولا، نقاط المرجع. بدءا من 1000 دولار أو 2000 دولار في السيناريوهين يغير ما إذا كنا على استعداد للمخاطرة، لأن نقطة البداية تؤثر على كيفية تقييمنا لوضعنا. نقطة المرجع في السيناريو الأول هي 1000 دولار، وفي السيناريو الثاني هي 2000 دولار، مما يعني أن الوصول إلى 1500 دولار يشعر وكأنه فوز في السيناريو الأول، ولكن خسارة غير مرغوب فيها في السيناريو الثاني. ثانياً، حساسية متناقصة. القيمة التي ندركها قد تختلف عن قيمتها الفعلية. على سبيل المثال، الانتقال من 1000 دولار إلى 900 دولار
لا يشعر بالسوء مثل الانتقال من $1200 إلى $1100 على الرغم من أن قيمة الخسارة المالية متساوية. باختصار، نحن لا نرى القيمة بشكل عقلاني دائما، وهذا ما يجعلنا نتخذ قرارات تبدو غريبة أو غير عقلانية. الصور الزائفة. لماذا يبني العقل صوراً كاملة لتفسير العالم، مما يؤدي أحياناً إلى ثقة مفرطة وأخطاء؟ لفهم المواقف يعتمد عقلنا بشكل طبيعي على التماسك المعرفي. نحن نكون صوراً ذهنية كاملة لتفسير الأفكار والمفاهيم. على سبيل المثال، لدينا صور عديدة في أذهاننا عن الطقس. لدينا صورة عن طقس الصيف، والتي قد تكون عبارة عن شمس ساطعة وحارة تمنحنا الدفء. بالإضافة إلى مساعدتنا على فهم الأشياء، فإننا نعتمد أيضاً على هذه الصور عند اتخاذ القرارات. فعندما نتخذ قرارات، نرجع إلى هذه الصور ونبني افتراضاتنا واستنتاجاتنا بناء عليها. على سبيل المثال، إذا أردنا معرفة ما نرتديه في الصيف، فإننا نعتمد في قراراتنا على صورتنا الذهنية عن طقس ذلك الفصل. المشكلة تكمن في أننا نضع ثقة كبيرة في هذه الصور، حتى عندما تكون الإحصائيات والبيانات المتاحة متعارضة مع صورنا الذهنية، فإننا لا نزال نسمح لهذه الصور بتوجيهنا. في الصيف، قد يتنبأ خبير الأرصاد الجوية بوجود طقس بارد نسبياً، ومع ذلك قد تخرج مرتدياً الشورت والقميص، لأن هذه هي الصورة الذهنية التي تخبرك بها عن الصيف. وقد ينتهي بك الأمر مرتجفاً من البرد في الخارج. باختصار، نحن واثقون بشكل مفرط من صورنا الذهنية التي غالباً ما تكون خاطئة. ولكن هناك طرقاً للتغلب على هذه الثقة المفرطة والبدء في صنع تنبؤات أفضل. إحدى الطرق لتجنب الأخطاء هي استخدام التنبؤ القائم على الفئات المرجعية. بدلاً من إصدار الأحكام بناء على صورك الذهنية العامة، استخدم أمثلة تاريخية محددة لإجراء تنبؤ أكثر دقة. على سبيل المثال، فكر في المرة السابقة التي خرجت فيها في يوم صيفي بارد. ماذا ارتديت في ذلك الوقت؟ بالإضافة إلى ذلك، يمكنك وضع سياسة طويلة الأمد لإدارة المخاطر، تخطط لإجراءات محددة في حالتي النجاح والفشل في التنبؤ. من خلال الإعداد والحماية، يمكنك الاعتماد على الأدلة بدلاً من الصور الذهنية العامة، وبالتالي صنع تنبؤات أكثر دقة. في حالة مثال الطقس، قد يعني هذا إحضار سترة فقط لتكون في الجانب الآمن. الخاتمة. يظهر لنا كتاب التفكير السريع والبطيء أن عقولنا تعمل بنظامين. الأول يعمل بشكل تلقائي ويتطلب جهداً قليلاً، بينما الثاني يعمل بشكل أكثر تعمداً ويتطلب مزيداً من التركيز والانتباه. تختلف أفكارنا وتصرفاتنا بناء على النظام الذي يتحكم في عقولنا في كل موقف. نصيحة عملية: كرر الرسالة. تصبح الرسائل أكثر إقناعاً عندما نتعرض لها بشكل متكرر، ويرجع ذلك على الأرجح إلى أننا تطورنا بطريقة جعلت التعرض المتكرر لأشياء لم تكن لها عواقب سلبية يبدو أمراً جيداً بشكل طبيعي. لا تنخدع بالأحداث الإحصائية النادرة التي يتم التركيز عليها بشكل مبالغ فيه في وسائل الإعلام. الكوارث والأحداث الاستثنائية هي جزء من تاريخنا، لكننا غالباً ما نبالغ في تقدير احتمالاتها بسبب الصور الواضحة والعاطفية التي تربطنا بها وسائل الإعلام. أنت تكون أكثر إبداعاً وحدسية عندما تكون في حالة مزاجية جيدة. فعندما تكون مرتاحاً وسعيداً، يميل الجزء الواعي والتحليلي من عقلك إلى الاسترخاء، مما يسمح لنظام التفكير السريع والحدسي بالسيطرة، وهذا بدوره يعزز إبداعك. شكراً لمشاهدتكم. إذا أعجبكم الفيديو، يرجى الإعجاب به والاشتراك في قناتي قهوة وكتاب للمزيد من المحتوى المشابه. ولا تنسوا التعليق على الفيديو وإخبارنا بالنقطة التي وجدتموها أكثر فائدة. حتى المرة القادمة، استمروا في السعي نحو النجاح.